ضمن مبادرات مجلس ضاحية خوركلب التابع لدائرة شؤون الضواحي والقرى وبالتعاون مع رابطة فخر الوطن التطوعية، نظم المجلس مبادرة مجتمعية بعنوان صيف بارد، وتهدف هذه المبادرة إلى توزيع المياه والمرطبات والمثلجات على أهالي الضاحية ومرتادي طريق شاطئ كلباء والعمال في المنطقة. تعد مثل هذه المبادرات من الأنشطة التي يحرص عليها المجلس في فترة الصيف لمساعدة المستفيدين والوقاية من حرارة الجو ونشر ثقافة العمل التطوعي. في الختام نثمن جهود رابطة فخر الوطن لتعاونهم مع المجلس بتوفير أكثر من 46 متطوع ومتطوعة للمساهمة في تنفيذ المبادرة.